سلام حبيباتي الغاليات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا ملاح وتكونوا غاية وتكونوا في احسن الاحوال. جيتكم اليوم بهذا ال DIY كما الاشغال اليدويه. شوفوا، صنعت فواريه، حتى نحن نقولها فواريه، كل منطقة je sais pas شي يقولوا لها. صنعت هكا deux plateaux اللي يجوا واحد فوق واحد pour les gâteaux تاعكم وكل شيء. كيما في العيد شفتوا المواعين كاع راهم غاليين، وين تحطوا يديكم الغلا والكوا. donc قلت علاش انا ما نصنعهاش هكا وحدي وتلقى لكم vraiment moins cher. هاد العام بعدا زادوا طلعوا بالبزاف. شريت هادو تاع les autres الدويرات ال doré، شريت دوك المرايات من عند اللي يبيع المرايات. تشروهم خير من عند اللي يبيع المرايات، خير من تشروهم من عند اللي يبيعوا الخياطه. déjà يربحوا فيكم، تزيدوا تاني كي تثقبوهم عند مولاهم يزيد تاني يخلص عليكم. donc من الاولى شرو كلشي من عند اللي يبيع المرايات، dimensions كيما بغيتو. انا ديت وحده تاع 30 سنتيم والفوقانيه تاع 25 سنتيم. هذيك la colle شو اللي بيها بال fixateur، ما ديروش تاع السيليكون على خاطرش ما تلصق لكمش غاية، mais هذه تجيكم solide. درت انايا هكا كما راكم تشوفوا ونلصقوا في الجناب تاع المراية. تبغوا تلصقوا فوق المراية هكا تدوروا الحواشي، ديروا تما la colle من تحت في هذوك الدوائر. واللي قلكم بصح تشرو هكا كل حاشية ولا سفيفه ولا تدوروها على الجنب تاع المراية باش ما يقعدش هكا يبان الشكل تاعها عايب. وترشوا ال fixateur عند وين راكم لاصقين، تخلوها هاد 15 secondes حتى 20 secondes هكا مزايرين يدكم، بعدا تطلقوا تلصق معاكم. شوفوا الشكل النهائي تاعها كيجي شباب. هذه خدمت غير الاولى، والزاوجه اللي غادي تجي من تحت تاع 30 سنتيم ركبت لها الاولى les pieds تاعها. هادو تاني تشروهم 5000 للحبه. المهم دوك من بعد نكتب لكم في صندوق الوصف كاع شحال جاوني صوالح. نلصقوا هكا ثلاثة تاع الكرعين، وزدت كملت لها تاني دورت لها هادوك ال doré كيما في الاخرى. شوفوا الشكل النهائي تاعها كيجي شباب. وشي تاني هذيك الحديدة اللي تجي ما بين les plateaux وتجي تاني الاخرى من الفوق هكا تاع تشدوا بيها وكاع. شوفوا كيجي الشكل تاعها شباب، on dirait شريتوها. وهنايا بغيت نقول لكم في ساير الايام تنجموا تخدموا بلاطو واحد فيهم، ديروا هكا تحطوه في la coiffeuse تاعكم ولا تزوقوا فيه، مانيش عارف، تحطوه même في الطابله، في طابله basse تاع الصاله ولا. ايا بغيت نصنع porte-bougies، انا غير وحدي هاد الايامات ونخلط كاع الصوالح باينين لي. ايا هاد ال bocal كان ماما مسكينه عطاته لي، بانت لي عليه باش نديرها porte-bougies. جبت هذوك العيدان تاع الشوا قطعتهم على حسب العلو تاع ال pot تاعي ولصقتهم بهذيك la colle تاع السيليكون. ديروا غير طبقه هكا رقيقه، انا هنايا غلطتها، mais بعد قعدت نقلع في الزيادات. والخيط تاع الخيش هذوك اللي راكم تشوفوا فيه، هذيك كره كبيرة دير 25000 شريتها، قلت بصح كاش ما نخدم بها. و c'est vrai خدمت بها ال vase اللي déjà وريتها لكم الخطرة اللي فاتت في الفيديو اللي قبل هذا، وزيد غادي نخدم بها ثاني هذا ال porte-bougies. وتبقى لكم déjà شفتوها كي كبيرة، دوروا من الفوق باش ما يبانش هذيك تاع وين يتبلع ال bocal تاعكم. ونزيدو تاني نديروها تاني هكا دويره من تحت، يجي تما باين غير الوسط. تحطوا فيها داخل الشماع، تبغوا même تصنعوا ديك الشمع معطر تما تدفقوا فيها شمع، ماشي كيما ملي تحطوا غير ديك الشمعة الصغيرة المدوره. شوفوا كيجي الشكل تاعه. واللي قالكم ديروا شوية سيليكون باش يلصق معاكم الخيط وتدوروه. الشكل النهائي دوك من بعد تشوفوه معايا. بغيت تاني نصنع هكا bocal ندير فيه هاد الورد، كان عندي غير قاعد، قلت علاش ما نصنعش بيه تاني هكا bocal شباب. وال bocal تاني تاعش تاع المايونيز قلحت له l'emballage تاعه وتاني بنترته وكلشي دوك تشوفوه. هنايا الورد تاني غير العيدان تاع الشوا هادوك ودخلتهم لصقتهم هكا بالسيليكون. ومن بعد découvrit بلي نجم normal غير هكا نبلاصيهم بالهكا دوك بالجهة هذيك اللي تدخل اللي تتقب تاع العيدان تاع الشوا وتدخلوا في الورد تاعكم. هذه هنايا حليت بلاكار تاع برا تاع الخرده، لقيت هاد البنتوره جبت ال pinceau وقعدت نطلص. على بالي ما بنترتهاش غاية، mais كان عندكم pinceau هذيك لو عراض يبنتروا لكم خير من هذا. و même ثاني كنت مقلقة وكنت تما كنت مقلقة غير باش نصنع، وانا شوية جاية مقلقة تما الاتقان شوية كما يقول لك faible فيه. اللي قالكم ديروا شحال من couche باش تدرق معكم الحية. ومن الفوق عن تاني وين تبلع البوقال هذيك تاني باش ما تقعدش عايبه، درت لها حاشية حمراء. voilà، شوفوا الشكل النهائي كيجي شباب هكا تزوقوا بيه la chambre تاعكم. وحطيت ثاني diffuseur معاهم، شوفوا كي تجي شابه المنظر، الله الله. زوقوا هكا chambre تكم باقل التكاليف. وكيما دائما معودتكم، ما كانش فيديو نديرها لكم وما نديرلكمش معاه وصفه. كنت درت البوراك وكنت هكا retard وكاع ما بانتيش باش نصور، من بعد قلت والله غير نقول لهم غير درت وكل شيء. في الحشو درت الدجاج كنت طيبته في المرقه، كنت دايرة هذاك النهار شوربه، ثم الدجاج اللي طيبته في الشوربة جبدته وقعدت نفتت فيه. درت ثاني شوية بصل مقلي ودرت حبه تاع البطاطا فيتها في الماء، من بعد مرستها بشوية تاع les épices، ملح، حرور، سكنجبير، درت ثاني شوية معدنوس، شوية ثوم باش ديك البنه تاع البطاطا كاع تنقلع معانا. والفرماج كيما شفتوني درت هكا من الفوق الحبه، ما نبغيش ندير في la farce directe نمرسه ال fromage، non، نبغي نديره هكا من الفوق باش يجيني بنين. تبغوا تزيدوا ديروا fromage râpé ديروا، تبغوا ديروا تاني الزيتون ديروا. انا هذاك النهار ما درتش الزيتون، موالفه ندير زيتون mais هذاك النهار ما درتش. وتاني نسيتكم البيشاميل، تخدموا تاني بيشاميل ديروها شوية ثقيلة ونزيدوها تاني مع la farce ضربه واحدة نخلطوها، تسمى كلشي يتخلط à part ال fromage اللي نزيدوه من الفوق. والبوراك انا تاعي نديرها في الكوشة وما تقولوليش ما يجيش بنين، vraiment يجي مقرمش ويجي ناشف، ما يجيش هذاك المزيت اللي يضركم ولا يلعب على قلبكم، ولا يجي باش نقول لكم ما شاء الله. غير سيوه، تبغوا تسيوه هاد الايامات قبل ما يجي رمضان حبات وتشوفوا ديروه، ما ياكلكمش الزيت بزاف، déjà رانا في الازمه. وزيت ثاني يجيكم صحي، ماشي كيما من تقلوا في الزيت. انا موالفه كنت نقلي البوراك ما نكذبش عليكم، mais ما يعجبنيش كيما من نديره هكا في الكوشة. ندهنوا ال plat تاعنا بالزيت ونحطوا الحبات تاعنا ونزيدو تاني ندهنوا الحبة من الفوق هكا بالزيت غير بال pinceau وندخلوه يطيب يتحمر من تحت وتعاودوا تقلبوه. انا نبغي نحمر كلشي من تحت، ما نبغيش نشعل من تحت ونعاود نشعل من الفوق، لا، نقلب الحبة ونزيد نخلي toujours تما الكوشة شاعله من تحت ويكون البوراك تاعكم واجد. و voilà النتيجة هاي اللي راهي امامكم، شوفوا كي يجي محمر. دوك تاني تشوفوا تاني بلي يجي مقرمش، ما تحقوش même pas باش ديروا papier absorbant. تبغوا نتوما تزيدوا ديروا papier absorbant ديروا، mais انا ناكلها هكا وما نحش بداك المزيت كيما تاع المقلي. تاع المقلي لو كان مشي ندير لها papier absorbant ونحسها بلي مزيت ويضرني ونبات نعاني من l'estomac هذاك النهار. mais هكا والله اللي يجيكم بزاف خفيف ويجي بنين. وديك الشوربة جات الله الله، جاتني vraiment بنينه هذاك النهار، مانيش عارف كما يقولوا كل نهار وبركته. وهذه هي la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. تهلاو لي بزاف حبيباتي في رواحكم، ملتقى في الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير. ما تنسوليش j'aime وجدد اللي راهم معانا، ما تنسوليش abonner، وسلام.